مرات الإنسان كل شي تجاهلك بسبب قلبك الغاسي. فكر وتعامل مع الآخرين. مرة خسرت واحد، مرة تخسر الكل، وتبقى لوحدك تحاكي الغرب، بلكي أحد يحس بيك وينطيك حب على قد ما تستحقه. الذهب الأول خسرته وراح، ولا ترجع لندمان. هواي مثلك صاروا ينذبون بقائمة التجاهل. لا تخسر إنسان اللي يعطاك حب وقوة وصداقة. التفت، شوف، ما حد بحالك. شوية تعامل مع الآخرين بلطف، شوية صير محبتك بين هذا وذاك. تعرف على الناس، خلي الناس تحبك، لا تظل غاسي. صير غاسي، ما أقول لك لا تصير، بينك وبين نفسك. ترى المحبوب من كلامه هذا الطيب والحب. إذا تتعامل مع الآخرين بهذا الأسلوب، صدقني حتى بحياتك ما راح تنجح. وأتمنى من الكل يكونون لطيفين مع الآخرين. تحياتي لكم.